كاين الماء ولكن راه مسدوده، سادينا ومشاو خلاونا. وحنا عايشين في هاد الدوار شحال من عام، هذا ما داروا معنا حتى شي حل في الماء، كنتعذبوا بزاف، عينا ما ندفعوا في الكرار، صندوروا عند عباد الله من هاد الدوار لهذا البيار وكحو ما بقاوش. اش غنقول لك، احنا مكرفسين بزاف وبغينا شي حل، ديروا لينا شي حل، احنا راه مكرفسين بزاف كنعانيو، ما بقيناش قادين. كنمشيو للرايس ماشي مره ماشي جوج، ما داروا معنا حتى شي حل، اللي دخل اللي طلع ما دار معنا شي حل، حتى حاجه ما كاينه. زعما سقيو كنسقيو من سميتو، كنمشيو عند الناس ما بقاوش البيار، كنمشيو كنطلطو عند الناس، اللي سقيتي عنده مره ما بقاش يبغي يعطيك. والمهم حنا راه ضايعين بزاف، بغينا الماء وبغينا نشربو، وبغاو ولادنا يعوموا، وبغينا نجف، وبغينا حتى حنا نعيشو بحال بلاد ما. حنا راه ضايعين ومكرفسين بزاف بزاف، ماشي عشويه. شوف خوتي دابا، غير شوفوا دابا واش حنا عيالات، بالنسبه لنا حنا عيالات، رجالتنا ما تيكونش يكونوا في الخدمه، تيتم لينا الماء وعاد برامج الاخرى كاينين في الدار، غير ما ولينا مسلك تنديو هادو 4 كيلومتر 5 كيلومتر حتى 6 كيلومتر ونسقيو الماء ونجيو نخويو ثاني ونرجعو، وكاين حتى ترجع عندهم ما تعطيكش الماء. ولاد عيسى الشعبه، خويا حنا مضرورين من جهه الماء بزاف، ماشي غير شويه، راه عام هادي وما حاطين لنا تسقايه، جريو جاري نجريو نجاري والو، تمشيو عند الرئيس نمشيو للاداره واحد تيلوح حنا لواحد بلا فائده، ما كاين حتى حاجه، حنا اللي مقهورين من الماء، تمشيو عندهم تقول لهم ما خلينا الفارم، راهم راه فين تمشيو ندورو شي تعطينا الماء شي ما تعطيناش، نهبطو للدواوي راهم دزو عليهم، ما تعطيونا شي تعطينا شي ما تعطيناش، في الصيف تنتكرفسو عاف ثاني، تيكون السم تيكون كلشي، حنا محتاجين الماء، ولادنا باغيين يعوموا باغيين كلشي، انا حاليا دابا راه تنصبر، راه الماء اللي عندي دابا حاليا صافي صبنت بيه، دابا ما بقاش نصيب ما نشربو ما نغسلو، خاصنا تاني ندورو تاني في الزواتن والضيور وكل شيء باش اننا نقلبو تاني الماء، شي يعطيك شي ما يعطيك شي حاجه بزاف. القادوس هو مقطوع، كنا الصفايه هي دزتو عليها كانت هي تدوز بالماء، كنا تنستافدو منها تنصبنو منها تنجفو ونغسلو منها الماء، دابا ما بقى حتى حاجه، دابا حنا مضرورين اكثر من القياس، ما جيتو ما عيطنا لكم حتى اننا حنا تقهرنا بزاف بزاف، ماشي غير شويه، هادشي راه بزاف اخويا، راه ما كاينش شي بلاصه بان ما كاينش فيها الماء، غير السقايه هاد اليامات تاني جا وكملوا الاشغال ديالهم، هبطنا تاني هاد الرايس قال لك باقي واحد شهرين ولا ثلاث شهور عاد نشوفوا معاكم، باقي الميزانيه باقي حنا فين ما نمشيو عندهم يقولك الميزانيه، واحد يلوح حنا لواحد ما عرفناش هادشي مناش هاد الاسباب، كلشي لا في الشريب لا في الصابون لا في العوم ديالها، ولا تبغي تعومي تخمي، تبغي تصبني تخمي، تبغي تشربي تولي تقتصدي على الماء، تبغي تعومي غير الدراري الصغار خاصك تبغي تخمي الماء. راه حنا تقهرنا اكثر من القياس، وراه عام دابا شي 8 سنين هادي 8 سنين حنا هكا، فاش جاو تحطوا الاشغال ديال السقايه فرحنا، قلنا لاباس الماء غادي يكون عندنا، يولي عندنا الحياه تاع حنا، نوليو نديروا الماء واخا يتخلص نوليو نعيشوا بالماء، نسقيو حدانا قريب لينا ماشي فاش ندورو. واني دابا فاش كملوا الاشغال ديالهم مشينا عندهم قالك مازال شهر جوج في الاخر ديالو، ها شهر جوج دخل، ها شهر ثلاثه هو غادي يبغى يكمل، وشي حاجه ما كايناش. مكرفسين من جهه الماء، راه هادشي راه التكرفيس كاين بزاف، ما كنا كنصيبو علاش نطيحو الماء ما كاينش، كنمشيو عند الجيران اللي مشيتي عندو كيرجعك، واللي سقيتي مع عندو مرة كيرجعك، والدراري تنضلو نكرفسو فيهم، دراري عا صغار تيدفع كروشة مرة تقلب ليه مرة ما مرة يجيب هذاك تيجيب كيجيب هذاك الماء ودفق العا في الطريق، وشي حاجة ما كاينة. كل مرة كنمشيو فين ما هودنا الجماعة تيقول لك الرئيس بلاتي شوية شهر شهرين شهر شهرين، عام هذا والسقايه محطوطه وحتى حاجه ما كاينه، وراه كاين اللي ساكن هنا فوق من 10 سنين، كاين اللي ساكن هنا فوق من 10 سنين، انا دابا عامين هذه باش وليت هنايا، ما عمر ما ديما تنطبعها مع الناس، البيارو كحو، الصفايات كحو، القادوس ما بقاش تيجي فيه الماء، خاصهم يديروا معنا شي حل وصافي. هادو هما العظامات اللي كندفعوا باش نجيبوا الماء، ولكن راه مسدوده سادينا ومشاو خلاونا. وعارفين زعما كيفاش عايشين، ولكن مع ذلك ما عندهم الصوم. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.